السلام عليكم، اسمي كامل شرف حفيظة، جنسية مغربية. فوالا كنت أنا فرحانة بزاف بهذا السلوك وزوجي. أي سؤال؟ يعني كاعتقاد للإسلام، كيف جا النهار الأول ديال الإسلام ديالك؟ نسولو هو وهو يبدا كوم دي كيستيون. Demande comment tu te sens avec l'islam, comment tu es. Je me sens bien, je me sens heureux. C'est une fierté, la grand-maman. Mais quel karahat l'islam. Ouais, karahat, je suis très heureux. يعني هذا اول يوم ليه في اعتقاد الاسلام؟ نعم، صام رمضان، صلي قبل رمضان. يعني قبل رمضان؟ بيت الله، كنت غير انا وياه، شهد قال لي انا شهدت قدام الله ولا شي، قرات غنتغنى. يعني سلم على يديك؟ سلم على يدي. يعني اول واحد كنشوفه يسلم على يد الامراه ديالو، يعني الزوجه ديالو. يعني هذا شرف نيت اللي تلاقينا بكم حنا كجريده المسيره الحسنيه. هذا الموقف هذا اللي جد صار بانه واحد من الناس اللي كانوا عايشين واحد المعيشه اللي ما نقولوش حنايا معيشه اللي خايبه، ولكن ما تيامنوش براسو صلى الله عليه وسلم. بالنسبه للاخ ادم، واش الاسم ديالو اختار ليه قبل ما يعتقد الاسلام ولا تعتقد الاسلام؟ لا، تعتقد الاسلام. تعتقد الاسلام. الاسم ديالو سابقا؟ دافيد. واش يمكن ليه تحدثنا على المسيرة ديالو قبل ما يعتقد الاسلام؟ J'ai été très triste et j'ai vécu des moments très difficiles dans ma vie et j'ai fait une recherche de spiritualité, pardon, et donc voilà, donc je me suis dirigé vers l'islam qui me correspondait le mieux à mes attentes et à mes besoins. Simplement, c'est une philosophie de vie, une religion qui m'a ému, qui m'a touché, donc c'est tout ça, c'est naturellement, je me suis dirigé vers l'islam. يعني صراحة هذا الشيء كيفرح اصلا بانه واحد من الناس اللي كانوا عايشين في فرنسا اللي السم ديالو من فرنسا اعتقد الاسلام ديالنا في وسط المغرب، يعني في وسط الناس اللي محبين للدين الاسلامي. شكرا لكم بزاف على هذه التعليقات هذه. شكرا.